صباح الخير عليكم، مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معاكم اليوم pour préparer un plat express rapide. واحد كي يدخل مع العشيه للدار il n'a pas beaucoup de temps pour préparer le repas du soir, العشاء. هذا بلا يا ربي في la préparation ça prend 10 minutes, après la cuisson ça fait واحد يدير حاجه واحده اخرى. très rapide, très express et le résultat هايل. ومن بعد تشوفوا من بعد سي du poulet farci بالفرomage. c'est le blanc de poulet هذا حنحشيه بالفرomage. واش عندي كوم انغريديون؟ عندي لهنايا البلون دو بولي، عندي ان بلون دو بولي كنت قسمته في الوسط هالا بلا العظم كيما راكم تشوفوا. ولي زانغريديون عندي دي زيبيس او شوا. با عندنا الملح، عندي هنايا زنجبير جينجومبر، وعندي فلفل كحل بافون نوار، عندي دي زارومات تحبوا ديروا دو تان الزعتره، تحبوا ديروا دي زارب دو بروفونس، تحبوا ديروا البازيليك، الحبق، يعني نتوما واش حبيتو تعطروه هاد لو بولي ديالكم. هنا اون فا فير دي انسيرسيون لهنايا، وهادوما حنعمروهم بالفرomage. انا خيرت هذا غو ايمونتال، تقدروا تخيروا لي غو او شوا، كاين الاي، كاين بليزيرب، كاين كل واحد واش يحب. تقدروا ما ديروش هذا، ديروا دي ترونش دو غرويير، تقدروا ما ديروا كومونبير فيها، تقدروا ديروا واش حبيتو، تقدروا ديروا لا موزاريلا تاني تجي مليحه. فوالا عندي شويه فرomage râpé وعندي دو لا نوا دو مسكاد. لو برينسيپ انا بور دوني بلوس دو غو قبل ما نبدا نحشي هاد لو بلون دو بولي نديرلو لي زيبيس اي جو في لو سيزير في المقله. دونك نحطو في المقله ندير فيها برك شويه زيت ونجوز البولي ديالي من لي دو كوتي باش نعطيلو اون كولوراسيون يتلون يولي يدون aspect شباب، يعني منظر شباب. و en même temps ça va apporter du goût للبولي ديالي، دونك يعطيلو غو بنين. عندي جينجومبر لهنايا، ندير شويه جينجومبر على البولي ديالي. فوالا وندير تاني فلفل الكحل، هاوليك الفلفل الكحل تاني. اذا حبيتوه شويه احمر تقدروا تزيدولو بابريكا. انا حنديرلو بالكم بعد بابريكا، مي ما نديرش هاد ليطا باسكو كي تحطوا البابريكا يعطي المروريه، كي تحرق شويه في الزيت. هاوليك راني دوزنتو بلي زيبيس، نزيد ندير ارومات. فوالا سي دي زارب دو بروفونس، نديروهم هكذايا ونحطو فوق المقله. نقليه ما نقليهش، جو لو سيزي، نحمرو برك، نحمرو من لي دو كوتي. المقله فيها يا ربي دو كويير لويل، غير قيس باش ما يلصقليش لو بولي ديالي. هاوليك نيبيسيه بيان كوم يفو، خاطش لو بولي إلي فاد وباش يعطيني ان بون غو. فوالا هاوليك البولي ديالي ابري ما قليتو راهو تحمر. نجي جو براتيك دي انسيزيون، هامليك نقطعو. فوالا ندير فيه شقات، نحكم البولي ديالي نقطعها كيما راكم تشوفوا فيه ماهوش طايب، نقطع مي ما نقطعش حتى لتحت كامل باش ما يقعد شاد روحو. فوالا جو في دي انسيزيون شاك هكذا دو، ça dépend البولي ديالك 1.5 jusqu'à 2 سنتيمتر. نقطع شويه وشنو ما نحبطش حتى لتحت كامل. فوالا نحل شويه باش نقدر نعمرو بالفرماج ديالي. هاوليك نزيد هنا كيف لا ميم شوز، نقطع سون توشي لو فون كامل. هالا راهو سخون شويه لداخل. فوالا نجي هنايا نحكم لو فرomage ديالي، نقطع ونعمر. فوالا نحل فرomage، نحل لو بولي ديالي، نعمر لو فرomage ديالي. فوالا نجي ندخلو في الوسط هاد الفرomage ومن بعد يذوب وحيطلق لنا ان تري بون غو في
البولي ديالنا surtout pour les gens اللي ما يحبش le blanc de poulet. انا personnellement يجيني ناشف donc je préfère les cuisses يجوا طريين mais c'est une façon باش le poulet يجي طري. فوالا نكمل لا دوزيام ونعاود نولي لكم. فوالا نجي لهنايا كي نكمل نحكم باش نطيب نكمل لا كويسون تاع لو بولي ديالي في الفور. نجي نحكم شويه كريم فريش دو بريفيرونس ليكيد. اذا ما كانش عندكم ليكيد تكون عندكم هذيك اليابسه زيدوا لها شويه شاده روحها بلوتو زيدوا لها شويه حليب. دونك ليكيفالون تاع ان فير هكداك un verre 150 jusqu'à 180 ml تاع crème fraîche. واش نجو هي تان يفوك نتبلوها شويه دونك نديروا لها شويه ملح ماشي بزاف. لو بولي ديالنا راهو مالح نديروا لها شويه نوا دو مسكاد. فوالا لا نوا دو مسكاد تمشي بيان مع لو بولي تانيت. دونك نزيد نخلط لها شويه نوا دو مسكاد وندير une cuillère à soupe de moutarde le mélange ديالي. donc c'est pour ça il faut يحب شويه انا نحب la moutarde donc il faut pas واحد يكتر الملح. oui râper le fromage voilà et زيد ترابيلو هاد الميلونج شويه فرomage اللي يحب هاد لا بارتي ينحيها يرمبلاس هاد لو ميلونج كريم فريش موتارد يحب يلو رومبلاس باغ اون بيشاميل جاريه شويه ماشي شاده روحها pourquoi pas mais maintenant je trouve la crème fraîche c'est plus léger. voilà نخلط كلش ونحطو ونرمي ونزيد نفرغ كلش فوق لو بولي ديالي. فوالا ونجي نفرغ لو ميلونج فوق لو بولي ديالي. فوالا on l'accompagne avec des légumes à la vapeur, avec des frites, avec du riz, avec des pâtes. كل واحد باش يحب. et ça fait un repas très simple, très facile à réaliser. واجد في 10 دقائق à tout casser. ça m'a pas pris beaucoup de temps pour le préparer. voilà نجي نحط هاد لو بلا ديالي نحطو في الفور. هنا هاد لا بارتي ما فيهاش دونك نرفد شويه نغطي بيان لو بولي ديالي. نجي نحطو يطيب. نقدر نزيد نغابي شويه فروماج من الفوق نحطو يطيب في الفوق à 180 degrés. ça prend 30 minutes 40 à 30 minutes maximum. خليه بالعقل لو طون يطيب البولي. ما تنساوش بلي راهوك البولي خضر. نطيبو ونعاود نولي لكم ان شاء الله. فوالا هاو البلا ديالي راهي واجد. ابري ما طاب البولي ديالي كيما راكم تشوفوا راه محمر بيان. جلي اكومباني هنايا بدي سباغيتي كنت غليتهم برك كيما قلت لكم سامبلا اكسبريس ما يشدش كاع اليد. لي بات كنت غليتهم في الماء والملح وجلي زاكومباني بلا صوص تاع لو بولي كي طاب. فوالا جيسبر تعجبكم هاد لا روسيت وجيسبر تسيوها سيرتو بور لي فام كي ترافاي سي تري رابيد ما يشدش كاع الوقت. فوالا هذه هي لا روسيت تاع اليوم. نتلاقاو بور اون اوتر روسيت ان شاء الله.